ويعيط لكم. ترشقت الداخل ما ترشقت الداخل السجن. داخل عام الاول العام هذا وين على بالك؟ هذه عاميها بالك. نطلب من ولي ولاية البوليدة يشوف لينا، احنا رانا مضرورين في كل عام. الشجر هذا يطيحوا علينا، العام اللي فات طاحوا عليا زوج ورحت لي قرت تاع الغابات قلت لهم بحثوا لي واحد قال لي نحيهم لك ب2 ملايين. انا لو كان جات عندي 2 ملايين ما نشقاش انا غير تاع الغابات نحللهم باه ينحيهم لي. والسنة هاي دركا البارح انا راقد 12 غير 10 سمعت طرطيق تاع الشجر، خرجت نصيب الشجرة طاحت، خرجت المراة مورايا تبليسات من يدها. كي رحت للحماية المدنية ما حبوش يجوا، قال لي لا كاش واحد grave ولا نخرجوا ولا ماشي grave ما نخرجوش. البارح كنا راقدين وحده غير 20 شفتوا بداو يطردقوا الريح، طاحت الشجرة فوق الدار، هاي وراها قاست العجوزة يما من يدها. نعيطوا les pompiers ما جاوش، نعيطوا للدرك هذو اللي يقولوا الدرك ما جاوش، ما جا حتى واحد. ديتهم عند الجيران بيتين حتى للصباح ما جاو، على 10 تاع الصباح دوكا هي 10 جاو داوها، اللي نعيطوا لهم ما كاش. كيف صرا الحادث؟ احكي لي الحادث كيف صرا. كنا راقدين، قلع الريح، قلع الشجر يطردقوا، الشجرة طاحت direct في الدار، طاح مزية ما طاح، كون طاحت في الدار الدراري كاع يروحوا. نعيطوا ما كاش اللي يجي، ما حتى واحد.